أحبائي وأعزائي، إن هذه المدرسة تمتاز بصفات متعددة، منها اجتماع 3 لغات تحت سقف واحد: الأردية والعربية والإنجليزية معا، فكذلك كما ترون أمامكم. والآن أريد أن أدعو طالبين من الصف العربي ليقدم الحوار الجليل الجميل حول باكستان، اسمهما محمد حمزة ومحمد بن عبد الجبار، ليتقدم هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اليوم ترى فرحا، ماذا حدث؟ نعم، أسعد يوم في حياتي هذا اليوم. لماذا يا أخ؟ لأن اليوم استقلت باكستان من الهند، فنحن اليوم أحرار. نبأ عظيم، فلا بد لنا أن نحتفل بهذا اليوم العظيم لإظهار المحبة والمودة للباكستان. صدقت، لأنه ذلك بعد جهود جبارة وأضحيات جليلة. فكيف تحتفل بهذا اليوم؟ انظر حولك يا حبيبي، تجد كيف اهتمت مدرستنا بهذا اليوم. ما شاء الله، بوركتم. الاحتفال بهذا اليوم ضروري. أطال الله بقاء هذه البلدة مؤيدا بالكرامة والسلامة. سررت بلقائك كثيرا. وأنا كذلك، في أمان الله.